وليداتي بغاو اوبيرا وانا غادي نعطيهم اوبيرا. بابا بغينا اوبيرا قطو ومشي مسرح. بابا حياتك قطة. مرحبا بكم، انصوب حلوة اوبيرا. ومرحبا بكم يا الحباب عندي في الدار، وتعالوا تشوفوا كيفاش تقدروا تصوبوا اوبيرا في الدار بلا ما تشريوه من الحانوت، وتبعوا المراحل دقه دقه وبشويه عليكم ويجيب الله التيسير. هنا كنسوق الاوبيرا ديالي بالشوكولاط الطيب وكنكتب سميتها فوق من الحلوى، كتجي خطيره وزوينه بزاف ومصوب. هنا نتوما عارفين اشنو كتاكلوا. نتمنى لكم فرجه ممتعه بالصحه والراحه، واللي عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه. وحلوتنا موجوده لوليداتي، اوبيرا بالصحه والراحه. وعلى بركه الله ندوزو نحضروا البسكوي داكواس. كل ما غادي نحتاجو 5 البيضات حراره ديال المطبخ، و140 غرام ديال السكر كلاصي، 140 غرام ديال الغبره ديال اللوز، 30 غرام ديال الدقيق الفورس، 30 غرام ديال الزبده دايبه، ومعلقه صغيره ديال الملحه، و4 د البيض ديال البيض. المكونات غنخليهم لكم في صندوق الوصف. وغادي ناخذ غربال، اللوز ديالنا، غادي نغربلو، واللي شاط غنحيدوه باش يجينا البسكوي ناجح. نضيفو السكر كلاصي اللي باقي، اللي بقى لينا في الغبره ديال اللوز. بعد ما غربلنا السكر كلاصي والبودر داموند، 5 البيضات اللي قلنا حراره المطبخ غنضيفوهم عليهم، وغادي نطربو مزيان حتى نحصلو على. وبعد ما وجدنا الكريمه ندوزو نطربو البيض ديال البيض، نضيفو ليه قبيصه د الملحه حساب معلقه صغيره. بسم الله. نوقف الفيديو باش ما نصدعكمش. ولا باقي ما سخنتيش الفران، نوضي كاع تسخني الفران على درجه 200 د الحراره باش نديرو فيها البسكوي ديالنا. هنا غادي نضيف الدقيق، كنت قلت 30 غرام، انا اضطريت نزيد واحد 30 غرام اخرى على حسب الدقيق هذا كيشرب شويه. غنضيف شويه بشويه، نخلطو بحال هكا. ديما التخليطه من التحت للفوق، من التحت للفوق.
وبعد ما خلطنا الفرص غندوزو دابا نديرو البيض ديال البيض. واخر مرحله الزبده دايبه 30 غرام. ونوضعوها في طاوة الفرن. الطاوة ديال الفران ندهنوها بالزيت ونديرو ليها بابي سولفيريزي ورق طهي ونخويو العجين ديالنا. نفرقوه كيف ما كتلاحظوا، كاع الا كان العجين سائل شويه تميلو غير للرا هو غادي يمشي لراسو. الفران اللي سخنا قبيله. بالمناسبه هذا دوز معايا الفيديو كامل، هذا ماشي في الوصفه، هذا ديالي. ها البسكويت ديالنا كيف كتشوفوا ها هو طاب، واخا تحرقوا الجنيبات ماشي مشكل، حنا اصلا غادي نقطعوا الجناب وغناخذوا لو فون الوسط هو اللي غنخدموا به. باش نوجدوا السيرو ديال القهوه غناخذوا كاس كبير ديال الماء 160 مليلتر، وغنديروا واحد 4 المعالق كبار ديال السنيده، معلقه كبيره ديال القهوه سريعه الذوبان انستونت كوفي، صافي ونستمروا في التحريك حتى للغليان. هكذا كيصبح عندنا السيرو ديال القهوه اللي غنسقيو به البسكوي جاكوند. نتلاقاو فاش يوجد لينا السيرو. القهوه خليناها تبرد مزيان باش نسقيو بها البسكوي جاكوند. غندوزو نصاوبو شوكولا كروستيون كراكون دو شوكولا بان ماري، 100 غرام ديال الشوكولات، اللي غندوبوه في البان ماري، وغنضيفو ليه 100 غرام ديال الفوياتين. ما كاينش الفوياتين السيجار هذاك ديال 10 دريال اللي ما فيهش الشوكولات، ولا اصلا فيه الشوكولات راه هو يذوب مع الشوكولات، وتهرمشوه بحال هكا وديروه تصاوبوا بالكراكون ولا صابلي ولا هنريس ولا اي بيمو. بالنسبه للشوكولات اللي درت هاد الماركه كالا كيجي زوين، كتلاحظ الشوكولا الله كيجي زوين في الحلويات. صافي ندوبو الشوكولات ديالنا ونزيدو عليه الفوياتين ونخلطوهم وندهنو بهم البسكوي جاكوند. وكيف كتلاحظوا دابا الشوكولات داب لينا، غنضيفو الفوياتين ديالنا. هاد العمليه كتبغي السرعه، دغيا نخلطو الكراكون ديالنا مع الشوكولات،
علاش؟ باش ما حيت الشوكولاط باقي سخون يعاوننا باش نفرقوه. البسكوي ديالنا الجاكوند خديته كيف كتلاحظوا، تحمر لي واحد شويه من هنا ماشي مشكل. حيدت لي القشره القاصحه، قطعته مربع نحطو هنايا وغنديرو عليه الكراكون. ونحاولوا نفرقوه عليه حتى يتغطى لينا البسكوي ديالنا كيف ما كتلاحظوا. كيف كتلاحظوا غطينا البسكوي جاكوند ولا داركواز، كل واحد كيفاش كيسميه، بالكروسيون دو شوكولا ولا الكراكون دو شوكولا. ندوزو ليطاب الثانيه، المرحله الثانيه. نغلفوه بالسلفوريزي من 2 جويه لي دو فاس، والكونجيلاتور واحد 3 السوايع باش يشد لينا. ولتحضير الكاناج ديالنا غادي ناخدو 160 غرام ديال الشوكولات مع 100 غرام ديال الكريمه السائله. ناخدو الشوكولات نفرتوه ونخليو لا كريم نشعلو على العافيه تغلي واحد شويه، نكبوه على الشوكولات وما نحركوش. ديك الساعه نخلي واحد دقيقه حتى يذوب الشوكولات مع لا كريم، ونحركوه بشويه بشويه بحال هكا كيف ما كتلاحظوا. صافي، ونغطيوها بالسلوفان حيت السلوفان يلامس الوجه ديال. وندوزو نصوبو الكريم و بور اي كافي، 5 صفار د البيضات. ونبداو مية 150 غرام ديال السكر الخاشن سنيده، نضيفو عليها ثلث كاس ديال الماء، ما كاملش النص. حسب الذوق، اللي كتعجبو القهوه يكثر، اللي ما كتعجبوش ينقص، ولا ما يديرهاش يعوضها بالبنان ولا شي حاجه. انا درت حساب معلقه كبيره. نشعلو ليه العافيه ونخليوه حتى يطيب مزيان، ونكبوه على البيض ديالنا. وكيف كتلاحظوا الخليط فاش كيبدا يغلي صافي كيوصل لدرجه ديال 115، صافي كيولي واجد عندنا. كنبداو نضيفوه بشويه بشويه فوق الصفر ديال البيض مع التطريب. نبداو نضيفو الخليط ديالنا كيف ما كتشوفوا بخيوط رقيقين بشويه بشويه، وحنا كنطربو. الا كبيناه بكل دقه واحده كيتكبد لينا الخليط، وحنا بغينا نحصلوا على كريمه، اذا غنديرو خويط رقيق. 100 غرام ديال الزبده مفرته غنضيفو على هذا الخليط اللي طيبنا. صافي، وغادي نقطعوا الزبده كما قلت لكم طريفات صغار، ونبداو نضيفوه بشويه بشويه مع التطريب المستمر. ومن الاحسن الزبده تكون في حراره المطبخ، يعني بحال لابوماد كما كنقولوا لابوماد، تكون دغيا كتذوب. الا كانت في الثلاجه كتبقى شاده وغادي تعذبكم في التطريب. واللي بغى الكريمه متماسكه بزاف يزيد الكميه ديال الزبده. كيف ما كتلاحظوا انا الزبده هنا درت موين، درت حساب 100 غرام، واخا هكاك بقات الكريمه السائله. غادي ندخلو نجمعوا الحلوه ديالنا، السيرو د القهوه اللي برد ونسقيو به. نكملوا الجينواز ديالنا كامله بالقهوه. بعد ما سقينا الجينواز ديالنا بسكوي جاكوند ولا داركواز، سقيناه بالقهوه ماشي جينواز، باردون كنعتذر. نقلبوا عليه
البسكوي جاكوند اللي كنا درنا فيه الكروسيون دو شوكولا. نقلبوه عليه بحال هكدا. وغنديرو ليه نفس العمليه، نقادوه مع خوه بحال هكدا، نحاولو نجيبوهم مقادين صافي، نوركو عليه باش يتقاد مزيان. ندخلو داك لي بيبيت اللي طاحو لينا، ونسقيوه بالكافي ونديرو ليه الكاناج الشوكولا. بعد ما سقينا الطبقه الثانيه بالقهوه غندوزو نديرو الكاناج. ونحاولو نخليوه طبقه سميكه شويه. بعد ما غطينا الطبقه الثانيه بالكاناج والشوكولا غندوزو نديرو طبقه ديال كريم او بور، وتا هي ضروري نسقيوها بشويه ديال القهوه. وهنا كريم او بور وكافي. انا كتعجبني عادي نكثر منها، واخا تجي الطبقه سميكه ماشي مشكل. ونفرقو الكريم او بور ديالنا. فبالنسبه للناس اللي يلاه ما نقولوش الهوات، ولكن الناس اللي كيتشهاو بحال هاد الاشياء وما بغاوش ياخذوها من الزنقه، كيخافوا من الماكله الزنقه، ولا كيخافوا ولا تكون السلعه قديمه ولا شي حاجه، شويه عليكم دقه دقه حتى توصل، مشي معاها بشويه عليك. واخا شات لكم الكريمه في الجنب، لان اصلا غادي نقطعو هادشي ملي غادي تلج لينا الحلوى، ندخلوها شويه المجمد واحد شويه الجمع، غادي نقطعو الجوانب غادي تجي مقاده. وهنا غندير الطبقه الاخيره اللي غنزيد نخلط فيها الكاناج مع لا كريم اللي شاطت لينا. شويه ديال القهوه، وبالنسبه للناباج الشوكولا اللي غادي نخطيو به الحلوى ديالنا، الكاناج اللي شاط لينا باش ما نضيعوش فيه درتو في الميكرو اوند كيف ما كتلاحظوا، وغنزيد ليه شويه ديال الزيت العاديه باش تعطيه البريو، حساب معلقه صغيره. ونطيو لوبيرا ديالنا شويه،
وبعد ما خرجناها من المجمد وجمعناها، هذا هو الشكل النهائي.